بكم ومرحبا بكم في هذه المسابقة. إن شاء الله نكون الأول بتشجيعكم ليا. لهذا جبت لكم وصفة les gaufres بالشيكولا و la chantilly، ويحبوها الكبار والصغار. ونروحو المقادير تاعها: 250 غرام تاع فرينة، 125 غرام تاع سكر، زوج باكيات تاع sucre vanillé، مغرفة قهوة تاع levure chimique، مغرفة قهوة تاع levure boulangère، كاس تاع حليب، كاس ماء tiède، كاس ماء tiède، زبدة دايبة 75 غرام تاع زبدة دايبة، وزوج حبة ولا دجاج، وقريصة ملح. Bon، نبداو. نحطو الفارينة مع القرصة تاع الملح، ونزيدو السكر، نديرو sucre vanillé، نديرو la levure boulangère و levure chimique. دركا نخلطو مليح هكذا يدخل الملح وكلش يتخلط. بعد ما خلطنا المقادير الاولين نروحو المقادير ال deuxième. Bon، عندنا كاس حليب نحطوه، كاس ماء tiède، ونخلطو بالعقل. بعد ما خلط المقادير deuxième نروحو المقادير troisième، و surtout خلطو مليح هكذايا باش ما يجوكمش les grumeaux. Bon، عندنا 75 غرام تاع زبدة، وزوج حبات ولا دجاج. ودركا نخلطو، نخلط ونعاود نوري لكم. لازم تتحصلوا على هذه النتيجة، و surtout خلطوا مليح هكذا باش ما يجوكمش les grumeaux. لو كان عندكم les grumeaux جوزوها في الشينوا. دركا جبدوا film alimentaire وغطوها وديروها في مضرب ما سخون ما بارد، معناتها une température ambiante، ونخلوها تريح ساعة. بعد ساعة نعاود نوليكم. بعد ساعة نحيت le film alimentaire وهاي ليك كيش ولات la pâte هايلة. دركا نجبدو un pinceau وندوبو الزبدة هكذايا ونرفدوه ونديرو هكذا. هكذا هكذا، et voilà. دركا تيك نغلقو نستناو حتى طيب، وكي طيب نعاودو نقولو لكم. هانيك les gaufres بعد ما طابو. دركا نديكوريوهم. هيا نجبدو الشوكولا، هاوليك. دركا نكملها ونعاود نوليكم. Et voilà، دركا حندير la touche تاعي personnelle، كيما راكو تشوفوا des petits bonbons. دركا نزيد شوية كيما راكو تشوفوا. Et voilà، رانا كملنا les gaufres تاعنا تاعي. ان شاء الله تفوطيو عليا ونربح بتشجيعكم. صحة، bye bye.